رادوا يطبونه، زمانك صار مثل الماي يمشي ولا وصل حده، ويتعبك من تباري وياه ويكلفك لا السده. حشا السامع زمانك صاحب المكتوم والخير وقف ضده، الخير ما تريد الناس كون فلوس ما عنده. حلوة هاي. دلهمت والريح شرجي وغيوم شباط مطاره، انا بهيمة وطبيب جلدي تهد ومضيع الجاره، عند البصيص اليوم امشي والتجع بكتاره، صار الجاه والتقدير لجيبه ثجيل وعنده جكساره، صار الجاه والتقدير لجيبه ثجيل. وهاي شمايت ما الحملي وذولا يشيلون شمايت ما الحملي، ذولا يشيلون. وهاي علي بن ابي طالب والعباس ابو فاضل. حياك الله. ايه رخصة الشيوخ ووراها اوس هوسه المهند وامشي على راسي ونعم من عندي. انا خالد يعني هي هاي بده 12 وتسوي اشكبره مرحب من برز يا محيدره، ما تعب ويا علي وسوى مرة برز مرحب والزلم قامت اخوي، والاخو قال انا متبر من اخوي، كذب الحسنين يا من بعد ابوي، كضت موت سواق البرا. هات خيلك يا العباس بخيلك، هات خيلك يا العباس بخيلك، كل شيء عزامط بيت خيلك يا العباس تخيلك، زامط بيت خيلك يا العباس تخيلك. هواية اللي دعونا وما وصلت لهم، اعرف المنحة وشلون قلت حيهم. ابن علوي هواية اللي دعونا وما وصلت لهم، اعرف المنحة وشلون قلت حيهم، انا المحتاج جيتك وانت اولهم. مشكورين. انا المحتاج جيتك وانت اولهم، اول ما نعد اسلام انت نعدك الاول، هذا الحكي ما مقيول ومحول، طيب كان ذاك الصوت هسه بجفك تحول، اعرف الزلم لو عديت، واعرف الخرج بانواعه، واعرف البشر من يدور، وافهم شنو هي طباعه، الزرع ما ينتج.